يا أخي. انظروا. هذا أولا قريب جدا لخامنئي مرشد الثورة، ثم أصيب هذا يقول أنا عابد الحيدر، وطبعا هذا بين الثقافة الشيعية عادي جدا، وهم عباد علي وليسوا عباد الله تعالى حقا. ثم أصيب بسرطان في الحنجرة ومات، ولكن انظروا ماذا يقول. نعم. يقول أنا عابد حيدر. ارفع الصوت يا أخي. أنت طريقك طريق المستقيم. نعم. أمك الزهراء الرحمن الرحيم. نعم. زينب مالك يوم الدين. إن لم يكن هذا عبادة البشر وخروج من الملة باتفاق الأمة فما هي الكفر إذن؟ فما هو الكفر إذن؟ زينب مالك يوم الدين، هذه هي أساس التشيع في العصر الحديث الذي يخفيها علماء الشيعة من عامة الشيعة أو من عامة المسلمين، أما في حسينياتهم يقولون ذلك. نعم. زينب مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين يا زينب. مهدي مالك الأرض. هذه كل نهب صفات الله تعالى وإلباسها للأموات الذين لا خبر لهم من الدنيا. نعم. لا محمد إلا علي. لا إله إلا زهراء. هل رأيتم عالما شيعيا واحدا مرجعا شيعيا واحدا استنكر هذا كما يستنكرون لعلماء السنة ليلا ونهارا؟ لا إله إلا زهراء. إن لم يكن هذا كفر ما هو الكفر؟ هذا هو ذنب الوهابية، هذا هو ذنب السنة، لأنهم يحملون عقيدة التوحيد، يرشدون الناس إلى عبادة الله الواحد الأحد، لكن من خلال هذه الترهات وخلال هذه الكفريات يوقدون النار بين المسلمين، يفرقون المسلمين ثم يفرغون جيوب الشيعة. يا حيدر أنت خالق الأرض والسماء. هؤلاء عباد علي، والعلي بريء منهم ومن أمثالهم. وما عندنا ملجأ إلا أنت يا علي، ما عندنا غاث ونستغيث به إلا أنت يا علي، ما عندنا كهف نلتجئ له إلا أنت يا علي. لا تخيب عبيدك اللي جايينك، لا ترد عبيدك يا علي. هذه الأفكار الرائجة في الحوزات في قم وفي نجف، وهذا الذي يجعلهم أن يكونون أداة لكل مستعمر غازي. هيدر أنت الرازق كل ما سواك يا حيدر. يا حيدر أنت عبد الله وأنت الله. إن لم يكن هذا هل في نهج البلاغ يوجد كلمة واحدة من هذا؟ هل هؤلاء الشيعة؟ هؤلاء الزنادقة باطنية ليس لهم دين، ولذا في الدولة الفاطمية كان يصب فيها الأنبياء علنا كما يقول شيخ الإسلام ابن تيمية. ولذا يا شيعة العالم استيقظوا، في استيقاظكم هدم لهؤلاء ونجاة لكم، ويا سنة العالم استيقظوا وإلا ستكونون على محب الريح. حیدر خالق ارض و سمایی،
حیدر حیدر روزی ده ما سبایی حیدر حیدر عبد خدا و خدایی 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 الرحیم راه تو هست صراط الحل مستقیم در زهرا رحمان است و رحیم مالک یوم الدین زینب تو مالک یوم الدین نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد ایاک نستعین بحثایی که حسین اللهی و زینب اللهی و لا اله الا فاطمی احساساتی ولی عقیده هیچ کدوم از ما اینجوری نی. اینو از ته دلم میگم آقا، از ته وجودم میگم آی مرد من اربابم حسینه. از ته وجودم میگم آی مرد من سگ رقیه